السلام عليكم. أنا الحاج عامر المهدي منصور، حجاج عن المنطقة الجنوبية، وقالوا لنا موعد الطائرة الساعة 12. توكلت للمطار زي الحجاج، وقال النية ماشي بيت الله إن شاء الله. أول ما جيت المطار ولا الوفود الحجاج تجي المطار ويستقبلوا فيهم استقبال تبارك الله، اللهم صل على النبي. خلاص جيت في الأخير في المطار محسوب آخر مجموعة، وجيت خليت زواجي، قال لي عندك مشكلة أمنية في الزواج لكن بسيطة تنحلها لك. الحجاج داخلين كملوا لهم مجرياتهم وركبوا في الطائرة. الكابتن قال بنطلع ما بنستنى، خلاص سكر باب الطائرة وطلع. جاني بتاع المدير الامن المطار قال لي لو الله غالب ان شاء الله ما يقسمت لي، قلت ان شاء الله الطائره ما تطير توجي في ماشي بيت الله ناوي النيه. خلاص ردوا قالوا الطائره عطل. كلموا الكابتن افتح السلوم بتاع الطائره، خلي السلوم يجي يرفع الحاج اللي قاعد، قال ماني فاتح الطائره محركه والع. وجاني نفسه مدير الامن قال لي ما تكدر بالك ربك ما قسمت لي، قلت له والله مناديه ماني مروح من المطار. طارت مرتين وردت من جديد. الكابتن قال لهم والله ماني راكب كما جبتوا لي عامر. تو احنا في بيت الله والحمد لله يا رب.